اصغر الكولا خويا، هيا دروك ندير كولا ثاني، الخبز ثاني في الكولا. نشوفوا عندها هذا تقليدي هنا، غادي ندير كولا انا زوج فليتات تاع خبز. ولا عندها هذا صح، ما عندهاش ما نشريش كاع الخبز. بس غادي ياكلوا بيتزا، اختي راها صايمه. اي والله ما نحطها في هذا الخبز. كولا على بالك هذه تاع الكولا تاع كوشة، الكولا في الكوشة. وانا نقول راني كيما قال لك راني في 4 ايام ولا 5 ايام انا نشوف même كولا، وقيس لي نجي نلقى كولا، دروك الكولا حشيه كولا، صباع كولا. ولد عمي شنو هذا كولا، راك فاهم راسك la chaîne، راك فاهم. شو هذا تقليدي عنده صح، ما عنده شوا ما ناكلش خبز. شو ولا هذا عمي؟ ولي خليني نعاود نولي غادي نزيد قهوة واحدة اخرى نقارع بيتزا هذيك توجد، اما مازال ما حلوش. اي مازال ما لا nettoyage اليوم. لا حافظك صحيتي. اي صاي ما كاش خبز ما نشروش. لا ليا خبز غادي غادي نديرو قهوة وريحو في الدار. تا البساسه في خاطري راه نشري خبز عمي كولا يا ولد عمي. والفنا خبز على بالك اللي انا قادر des fois على بالك والله ما نحطه في فمي، والله ما ناكله. وزعما psychiquement comme نشريش الخبز نحس خاصة حاجة في الدار، فهمت؟ c'est psychique والله. قهوة دوك نديرهم ثاني كان jus منا يبغوا هما les jus des chips هكا سي نخطف لهم حاجة. صغر الكولا اللي راه la chaîne راه فاهم حسيت ضربوا فيها كابس قهيوه. بدي معايا un jus. هذا مش على عنده خبز، هذا كاع حسيت على بالك. ها هو الخبز هنا، شوف ها هو الخبز وها راه الكولا وها هو الخبز. عنده غير منا داك النهار ثاني درت كيما هكا في عند خونا هنايا. انا نزيد على روحي. السلام عليكم، الله يعاونك، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله، الحمد لله. ثلاثة خبز كي عيطتو؟ احمد ربي. ايوا الحمد لله يا ربي، الحمد لله. هاي ثلاثة. ندي منا ولا؟ ايوا ايوا بسم الله. هذا زوج ثلاثة. شكرا، الله يعاونك صحيح. ها خبز قدامي وانا قاعد نديرهم ندخل هنا نديرهم un jus. هما يبغوا هذوك les petits jus le Mont Blanc. Voilà يبغوا هادو les petits jus. هذا trois، هذا شحال في مسكم؟ 17000 زيادة درتها في الاخر باش نعرف شحال. 17 خويا، زوج تاع 3000 خويا، و deux Candia كذلك. واخويا با خويا، وانت كي راك؟ شكون؟ طريق Soleil؟ يوم كاكيو ياوورت طريق Soleil. حطوها صوالح هنا. On se lève tous pour دالت. شا قلت لي؟ الله شتا طيحت. اي هذه هي en promotion هادو. فروماج هذا وقوله فرماجات bonbon. شحال دايرين اليوم la date تشري اليوم consommer. ضربها اليوم، ما ضربهاش اليوم. هو زعما فرماج راك عارف يقعد ديك 3 jours 4 jours toujours. هذا يقول شوية، يقول 5 jours ولا شحال راكم دايرين هذا؟ كيف نشوفو؟ هذا ماشي تاعك. لا لا ماشي تاعي، عندي الياغورت. عليكم السلام. البنت تاعك. لا لا، خاطي عندي غير هادو ياغورت و هذا راه 90. لا تديه نزيد الريق، هو كريدي 120. تبقاش تاكلها في ايام ولا ما عندكش سمي تما؟ عندي هاي سم c'est bon. قلت لك الدراهم. ما دراهمنا ما يديروا والو. انا قلت صحيت، الله يجازيك، بارك الله فيك. وهو وين تروح؟ راني مع الصغار، راني مع السبوعه. 90 قال لك ونزيد ندير معاك. هاي شبه هادية. انا ديت وحده تاع حلزون نعطيها له باز كاع، نسيت باش نعطيها لها. شريتها راني عاقل، كان دايرينها promotion، دايرينها 150 150 ولا Lindt Champs-Élysées. هو ولا Ferrero Rocher 150. هادي شحال فيها؟ فيها 8 16. داير غير ال Rocher راك فاهم، دايرهم دايرينها promotion. ها هي 170 كانت 290. واه عندك ديك 3 jours ولا 4 jours تاع مور دايرها 170. شرابات ميتو chocolat noir périmé le 30 افريل. هاي la date. 150 داك شابه هادي déjà راني ندي وحده انا. راهم دايرينها تاني 30 promotion 30. شحال صايب زعما les dates تاعهم. واه هادي 165 فيها البندق راك فاهم. Lindt مقسوين 300 واه 300. عطيني خيط لي خاطر مقسوين وكورس وحده طويل مقسوين بزاف عليا ياك رضا. بزاف عليك خو. كاين غير داك الكريه اللي افير بصح هذيك شحال زوج ولا وحده؟ ثلاثة. 50 خذ منها طون. لا وجدوا البيتزا تاعنا. حامية راه تشهي راك فاهم. ايوي ما يليق لي شوية نستحفظ، ما يليقليش فهمت. بصح كي واعرة الريجيم ماشي سهلة، والله ما سهلة. Les DZ هذه هي الشوكولا اللي قلت لكم اللي شريتها promotion، هذه كتدير قريب 4000 دينار تاع الحلزون راك فاهم. Nestlé بابا خلصها 150. واه ولدي عطيني الاخر نحل لكم، صبرت نحلها ولدي. انا نحلهم. واه صبرت نحلها تاع الحلزون راك فاهم. حلزون حلزون شابه. هذه كتدير قريب 400 mais راها promotion 150 عند ال Mont Blanc. Mont Blanc كيما حلها فيصل، كيما الاخر كيقولوا لها لا ماشي هكاك فيصل يحل فيها، تعرف يحل. انا نعرف يديروا des promotions شابين. وهذاك الفرماج هذاك لو كان par exemple la date تاع نهار التالي كان يديرها غير ب 30 ولا مليحة دير بها كراتان ولا يجي vraiment، يجي vraiment شباب un gratin ولا تجي مليحة. هي دي وحده هذاك chocolat noir هذاك توفيق، ادي هذا الشباب ها هو صح يدبر راسك صحيح. ها هما les DZ. هاي وريها les DZ. هاي شوف يوريكم فيصل الحلزون très bien. نديرها من الوسط وخلطر ولدي مرا وريني تشوف. توفيق راه يوريكم غزها. شو توفيق chocolat noir، chocolat noir au lait و blanc. الحلزون راك فاهم نفسك بابا. Oui وتشوف توفيق. Oh très bon très bon. هيا بصحتكم. هذه هي.